رئيس الرقابة الإدارية الوزير محمد عرفان اتكلم كمان عن حزمة الإصلاحات الاقتصادية وتأثيراتها المهمة على أوضاعنا المعيشية والاقتصادية. سيادة الرئيس، إن جهود سيادتكم واضحة للعيان في الحفاظ على موارد الدولة المائية واستغلالها الأمثل لصالح التنمية المستدامة، ومنها البحيرات الطبيعية التي حبانا الله بها. لقد أطلقتم سيادتكم المشروع القومي لتطوير بحيرة المنزلة، والتي تعد من أكبر وأهم البحيرات الطبيعية في مصر، في ضوء تقليص مساحتها إلى حوالي 250 ألف فدان بعد أن كانت 491 ألف فدان عام 73، نتيجة تعرضها للتعديات وقلة إنتاجيتها من الأسماك نتيجة التلوث والصيد الجائر. وتنفيذا لتوجيهات سيادتكم، تم تشكيل لجنة من جميع الجهات المعنية من محافظات الدقهلية وبورسعيد ودمياط وهيئة الثروة السمكية والهيئة الهندسية للقوات المسلحة، وتم وضع محاور رئيسية للتطوير من خلال تقسيم البحيرة إلى 3 قطاعات يعمل بها ما يزيد على 100 حفار بري ومائي لتنفيذ الأعمال الآتية: الانتهاء من إزالة النباتات المائية والتعديات بإجمالي مساحة حوالي 31 مليون متر مربع. يتم حاليا تكريك وتعميق وتطهير البواغيز الواقعة على الطريق الدولي الساحلي بطول 18 كيلو. إنشاء طريق يبدأ من حدود محافظة دمياط وربطه مع محور 30 يونيو وبطول حوالي 85 كيلو. ومن المنتظر عقب تنفيذ أعمال التطوير أن يتم زيادة المسطح المائي للبحيرة ومساحات الصيد الحر وتحسين خواص المياه وارتفاع إنتاج البحيرة من الأسماك لتزيد عن 100 ألف طن سنويا، مع إنشاء حزام الأمن الذي سيساهم في القضاء على التعديات. واليوم سيادة الرئيس، واستكمالا لما قامت به الدولة من جهود للحفاظ على النيل شريان الحياة للمصريين، نفتتح المشروعات الآتية: أولا، مشروع قناطر أسيوط الجديدة ومحطتها الكهرومائية بإجمالي تكلفة 6.5 مليار جنيه، والذي تم تنفيذه من خلال 5 شركات محلية وعالمية لتلبية الاحتياجات المائية لعدد 5 محافظات: أسيوط، المنيا، بني سويف، الفيوم، الجيزة، لتحسين الري في إجمالي مساحة 1.6 مليون فدان. وتم تنفيذ هذه القناطر بارتفاع أعلى من القناطر القديمة وبما يحسن من كفاءة وأنظمة الري. أيضا الكوبري العلوي الذي يربط بين ضفتي نهر النيل الشرقية والغربية، حمولة 70 طن وبعرض 19 متر ومكون من 4 حارات مرورية. ثانيا، مشروع تشغيل 25 بئر جوفي للعمل بالطاقة الشمسية بمحافظة الوادي الجديد. ففي إطار اتجاه الدولة باستخدام الطاقة النظيفة والمتجددة حفاظا على البيئة وتوفيرا لنفقات استخدام الوقود والطاقة الحرارية، فقد أعدت وزارة الموارد والمائية والري برنامجا لتحويل تشغيل الآبار الجوفية باستخدام الطاقة الشمسية بدلا من السولار، شملت في مرحلتها الأولى عدد 161 بئر، كل من الوادي الجديد، تشكل واحات البحرية، جنوب سيناء. تم الانتهاء من حوالي 48% منها. ونفتتح اليوم إن شاء الله عدد 25 بئر بمدينة الدخلة بمحافظة الوادي الجديد. هذا المشروع يهدف إلى الحفاظ على الخزان الجوفي من السحب الجائر، كما سيساهم في توفير حوالي 17.5 مليون جنيه سنويا قيمة تكاليف التشغيل بالوقود. سيادة الرئيس، لقد قامت اللجنة المشتركة المشكلة من هيئة الرقابة الإدارية والهيئة الهندسية للقوات المسلحة وأعضاء هيئة التدريس بالكلية الفنية العسكرية تشكيل مجموعات عمل طبقا للتخصصات الفنية لكل مشروع. تم التواجد الميداني خلال تنفيذ كافة مراحل المشروع للتأكد من تنفيذ جميع الأعمال طبقا للمواصفات الفنية وأصول الصناعة. كما تم إنهاء إجراءات حوكمة إدارة المشروع بالكامل، وذلك بالتنسيق مع المختصين بوزارة الكهرباء والموارد
هو الري. ده كانت جولة في بعض نقدم من خلالها بعض المعلومات عن بعض المشاريع الحيوية اللي تم افتتاحها اليوم في الصعيد كمان تحديدا. زي ما بقول لكم التنمية في الصعيد مطلوبة بشكل كبير. كان في إحساس كبير عند أهالي الصعيد طيلة السنوات الماضية، يعني أنه لم يكن الاهتمام بهم بنفس القدر، وبالتالي هنا مهم جدا أن يبقى فيه كل هذه المشاريع الحيوية اللي هتنعكس على المجتمع كله.